أهلا بكم متابعيني الكرام. موعد مباراة الجزائر والمغرب والتوقيت والقنوات المفتوحة الناقلة في الجولة الثانية من دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط وهران 2022. هنعرف كل شيء بالتفصيل، بس قبل ما نبدأ في الفيديو برجاء ادعوا اللايك والاشتراك في القناة لكي يصلكم كل جديد. ستنطلق المباراة الكبيرة والمرتقبة يوم الثلاثاء 28 جوان 2022 بداية من الساعة 5 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، والساعة 6 مساء بتوقيت القاهرة، والساعة 7 مساء بتوقيت مكة المكرمة، و8 مساء بتوقيت أبو ظبي، ومنقولة بشكل مباشر ومجاني للجميع عبر التلفزيون العمومي الجزائري، وكذلك من خلال القناة السادسة الفضائية. وفي الأخير شاركونا بتوقعاتكم لنتيجة المباراة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.